سبتة ومليليا مدينتان مغربيتان محتلتان تقعان في أقصى شمال غرب إفريقيا، بتحتلهم أسبانيا ومدياهم حكم ذاتي. سبتة ومليليا ارتبط مصيرهم منذ وقت طويل بالمضيق الهام والذي يربط المتوسط بالمحيط الأطلسي، ودفعت مدينة سبتة خصيصا طوال الوقت ثمن موقعها الجغرافي الاستراتيجي واللي جعلها بوابة العالم الإسلامي للزحف نحو أوروبا ومنفذ الأوروبيين لإحكام السيطرة على أراضي شمال إفريقيا. وضعهم كده زي تيران وصنافير في الأهمية، قيس انت بقى واعرف. حاول المغاربة كثيرا استعادتهم من ايدي الأسبان. المولى اسماعيل حاول في القرن 16، المولى محمد بن عبد الله حاصر مدينة مليليا في 1774 وفشل، وتواصلت المحاولات بشراسة في القرن العشرين من خلال مقاومة أبناء الريف المغربي للاحتلال الأسباني. المغرب، المملكة المغربية بترفض الاعتراف بشرعية الحكم الأسباني على مدينة سبتة ومليليا والجزر الجعفرية، بتعتبرهم جزء لا يتجزأ من التراب المغربي. سكانهم سكانهم من أصل مغربي بيتمتعوا بحقوق كاملة داخل المغرب كمواطنين مغاربة. ايه الجديد؟ الجديد ان رئيس الحزب الشعبي الاسباني بابلو كاسادو برفقة الحاكم بتاع سبتة المحتلة لفوا النهارده في المدينة وراحوا المعبر الحدودي بين المدينة المحتلة والأراضي المغربية العزيزة. انت عارف البجاحة، محتلين وقال ايه بيتفقدوا احوال الرعية وكده. بابلو كاسادو راح يسلم على شرطي مغربي تابع لمديرية الأمن الوطني واقف على الحدود، فكان الموقف ده. firmes en sus funciones de puesto. Hola, buenas tardes. El servicio. رفض الجند المغربي الراجل انه يصفر، مواطن مغربي وجندي واقف على الحدود وكل يوم بيتعذب برؤية أرضه المحتلة، ومندوب الاحتلال قال ايه رايح يسلم عليه، ما مدش ايديه، فضلوا ورا ظهره وعينه بتقول كل الكلام، ما فكرش اطلاقا في اي ردود فعل سلبيه كانت ام ايجابيه. فكر وتدبر وقرر في جزء من الثانيه: كرامتي تأبى ان امد يدي بالسلام، كرامتي تأبى ان ارد عليك السلام، لا سلام مع محتل. الموضوع كان واضح جدا في دماغه، والكرامه تنضح من وجهه ومن كل جسده. تحية لرجل في أمة صارت يشار فيها للرجال بالبنان من ندرتهم، ويقال هنا يسكن رجل. واليوم اكتشفنا رجلا يرفض أن ينحني لمحتل. وجب على الشعب المغربي أن يكرم هذا الرجل تكريما شعبيا لائقا، لا تنتظروا تكريما حكوميا، لعن الله السياسة. لا نعرف اسم الشرطي، اعرفوه انتوا وحيوه وادعوا له ووروا ولادكم الفيديو والصور، علموهم وقولوا لهم هنا يا حبيبي دي أرضك المحتلة، عذرا لم نسترجعها اليوم ولكن حذاري أن تحيد بعينيك عنها غدا. تحية لهذا الولد، تحية للشرطي الرجل الحاضر يعلم الغايب. وجدنا رجلا بجد على بوابة سبتة الحدودية. الله غالب.